مع ناتالي ياغي رح نحكي عن فود ويست أو هدر الطعام بفترة. كل جرام طعام له أهميته. بعرف إنه اليوم صار في السلة المدعومة، ولكن ما بنعرف لقديش، ما بنعرف كيف نحصل عليه. يعني بعدها هيدي عم تركب هلا. فإذا مع غلاء الأسعار، مع خوف الناس على يعني يضل يلاقوا السلع الغذائية اللي معودين عليها، شو فيها ناتالي تساعدنا تقلنا لنحافظ أكثر على اللي بنشتريه أو اللي بنزرعه أو اللي بنلاقيه؟ وهو كمان لازم صباح الخير أول شيء البير وللمشاهدين، هو الأهم من هيك إنه كل شخص منا يحس حاله معنى بهالمشكلة هاي، يعني يقدر هو يساهم بالنهاية إنه يمكن يساعد حاله ويساعد غيره كمان إذا بيقدر. وقت اللي نحكي عن هدر الطعام لازم نعرف إنه تقريباً ثلث الطعام اللي يصنع أو موجود بيروح هدر. يعني بهالكمية هاي حول العالم أكيد، بهالكمية هاي فينا نطعمي تقريباً مليار شخص. هيدي شغلة ما فينا ما نقريها وما تعمل فينا شيء. صح. خلينا بس نذكر شوي وين بيصير الهدر، عند المزارع، بالسوبر ماركت، بكل الشان، يعني بكل مراحل التصنيع او حتى يمكن الزراعة والانتاج. خلينا نقول انتاج المأكولات الغذائية، ان كان من عند المزارع او حتى بالنقل او حتى بالسوبر ماركت وحتى عندنا بالبيت. يعني نحن كأشخاص فينا بالبيت ننتبه على هالنقطة هاي، ويمكن أصحاب السوبر ماركت ينتبهوا. إذا كلنا انتبهنا فينا بالعكس نقدر نساهم بتحسين الأمن الغذائي اللي بعتقد كثير من الناس عم بيفقدوه يوم بعد يوم، خاصة مع الأزمة اللي عم نقطع فيها. دونك لازم نحن كأشخاص نحس حالنا معنيين، والشغلة اللي فينا نعملها منا كثير صعبة. فينا نساهم انه نخفف هالفود ويست او هدر المأكولات او كبة باوقات يمكن نحن بحاجه لها خاصه. بتعرفي ناتالي، ما بعرف اذا هي اكثر مشكله انه كبينا اكل او لقينا حالنا بوضع ما عرفنا شو نعمل فيهم لحد انتزعوا. يعني ما بعرف اذا بعد في ناس ما هي ذات الشيء. وقت اللي يمكن المأكولات اللي ما بنعرف شو بدنا نعمل فيهم بالنهايه عم بيروحوا كب. دونك مهم نحن وقت اللي نكون عم نحكي عن الأمن الغذائي نفكر نحن كأشخاص كيف فينا نخفف الهدر، كيف فينا نخفف. يمكن نحن إذا اشترينا كيلو حامض وما استعملناه، في ناس يمكن بيستمنوا على حامضة أو 2. يا نحن بدنا ننتبه ما نكب هالمأكولات هاي، أو يمكن نلاقي طريقة نقدر نساعد مثل ما في كتير أشخاص هلأ عم بيساعدوا. هلأ تنرجع على موضوع تخفيف هدر الطعام اللي هو نقطة كتير أساسية أنا بعتقد، وهو مش بس كمان منساعد غيرنا أو منساعد حالنا، بس كمان مننتبه على البيئة. ونحن ما ننسى إنه بيئتنا إذا نحن ما انتبهنا لها، إذا نحن كل الطاقة اللي هي عم تعطينا إياها عم نهدرها ومنكبها، بالنهاية نحن منكون يعني ما عم نفيد حالنا ولا أولادنا. دونك مهم إنه تكون هالإكيليبر هيدا اللي نحن عم نعيش فيه يكون مستدام، يعني يكون الأشخاص اللي نحن عم نعيش معها تكون بحالة أمنية، أمن غذائي جيد، ونحن كمان لأولادنا بعدين نكون عم نأمن لهم بيئة منيحة، لأنه هدر الطعام بيأثر على بيئتنا بشكل غير مباشر. المزارع بيعرف هالشيء، اللي بيزرع بيعرف إنه بتزرع بتحصد إيه، بس الأرض بدك تعطيها كمان، ما فيك تضل تاخذ منها. وهذا شيء يعني إذا بدك تتركها لأولادك لازم يكون في إناف لا يبقى بالنتيجة، مش رح تبقى هيك على مشي. مزبوط. دونك نحن مهم إنه كيف فينا نخفف هدر الطعام، وكيف فينا نحن كمان نقدر نخصص بشكل ما أمن غذائي لنا ولعائلتنا ولا الاشخاص اللي حوالينا. اول شغله لازم نتعود نعملها انه دائما نعمل ليست، نعمل منيو، يعني قبل بوقت نقرر شو بدنا ناكل هالثلاث 4 ايام او هالاسبوع. وما ننسى اكثر اشياء بتنكب هي الخضره والفواكه، لانه ما بتضاين. يعني اذا جبنا معلبات، اذا جبنا ما عم بحكي عن الفروزن فود، لانه هلا مع قطعه الكهرباء يمكن المأكولات المجلده منا كثير اوبسيون منيحه. هذا موضوع بحد ذاته، انه الناس اللي قدرت تشتري شويه اشياء وتجلدها مع انقطاع الكهرباء صارت تخاف، وببعض الاحوال وممكن انه تنهدر. اكزاكتلي. عم بحكي اكثر شيء الاشياء اللي بتنهدر هي الخضره والفواكه، الاشياء الطازه، الاجبان اللي عاده فتره يعني صلاحيه طويل. صح. دونك اللي لازم نعمله انه نحن لازم نعمل ليسته دائما. يعني نحن نهار الاثنين او السبت حسب نحن امتى نفضى نعمل التسوق تبعنا، نقرر شو بدنا ناكل،
ونحسب قديش تقريبا الكميه اللي نحن عاده بناكلها لاسبوع. مثلا اسبوع. هلا الخضره عاده فينا نشتريها مرتين، افضل انه نشتريها على مرحلتين، خاصه اذا عم تنقطع الكهرباء، في اشياء ما بتضاين برات البراد، دونك ممكن انه نفقدها. دونك افضل الخضره نشتريها مرتين بالاسبوع. والاشياء اللي يمكن بتنتزع بسرعه مثل الخضره الورقيه الى اخره، هول نستهلكهم باول يومين ثلاثه من الاسبوع، ونترك الاشياء اللي بتضاين اكثر. بعتقد سيدات او الاشخاص اللي بيهتموا بالطبخ بيعرفوا انه في مأكولات بيضاينوا اكثر من غيرها. بتعرفي هيدا النو هاو، يعني هيدي قدره اذا السيده عم تهتم بهذا الموضوع انه تعمل هالبلاننج. مش كل الناس من يوم للتاني بيصيروا بيعرفوا يقدروا الكميات. اذا بتفكري بالاكل الثاني اللي بدك اياها بالجمعه، بركي انه في رجال انا مزبوط وفي سيدات كمان بتضيع، مش انه عم بحكي، بس مش بسهوله بتعرفي تقدري شو عايزه وكيف تقسميهم. صح. نحن يمكن ما كنا معودين نفكر بهالتفاصيل هاي. قصدي هذا شيء بتتعلميه، هذا شيء بيجي مع الخبره ومع الوقت. صح. مش صح. مشان هيك الاشخاص اللي ما عندهم خبره بالموضوع لازم يحضروا مثلا طبق معين، يشوفوا قد ايه اكلنا من هالطبق هيدا، قد ايه اشترينا اساسا، وهيك المره الجايه بنصير نعرف انه نحن بدنا كيلو كوسه، بدنا كيلو ونص باذنجان، ما يروح هدر. لانه اذا البقيه عاده فينا نحطهم بالفريزر، بس مثل ما كنت عم بقول هلا الفريزر يمكن ما يدعمنا كثير، ونخلينا نشتري على القد الكميه اللي نحن بحاجه لها. وان الله راد بكره بس يصير في كهرباء بشكل منتظم وما بيصير في قطعات كهرباء، بس فينا نرجع نحط بالفريزر، لانه الفريزر هو من الاشياء اللي فينا نستعملها تنخفف كمان من الهدر. صح. لكن نعمل بلانينج لاسبوع، نشتري الخضره مرتين بالاسبوع اذا بنقدر، واذا ما بنقدر نبلش بالمأكولات اللي بتنتزع اول شيء بنهار الاثنين ثلاثه، ونترك الاشياء اللي بتضاين مثلا حكينا عن الكوسه والباذنجان بتضاين اكثر. مثلا البندوره، نحن كثير نستهلك بندوره. البندوره اللي بتكون عاده نشتريها نصها خضره، مثلا اشترينا كيلو بندوره، نشتري نصه اخضر ونصه مستوي، نستعمل المستوي بالاول ونترك الاخضر بالمطبخ تيستوي. هيك بنكون خففنا لانه بنعرف البندوره اوقات تهتري بسهوله اكثر. يعني اللي قاعد على الساحل، اللي قاعد ببيروت، اللي قاعد يعني شوب ما عم بيضاينوا الاغراض، ما فيك تحطي كل شيء بالبراد. مزبوط. مثلا نحاول الاشياء اللي الحمضيات، اذا لقينا انه اشترينا كميه كبيره حمضيات، بعرف في ناس يمكن عندها وجود لهالانواع من الحمضيات، فيها اذا لقيت انه عندها كثير تعصرهم وتحطهم بانانه بالبراد مسكرين، فيها ترجع تستعملهم بعدين. الفيتامينز الفيتامينز حسب كيف استعملناهم. يعني اذا كانت الحامض ما كنا عم نحكي، ما في مشكله، في مشكله فريزر. ما اذا مشكله فريزر في مشكله براد. بس بضل اذا حطيناهم بالبراد مع شويه زيت على وجههم يمكن بيضاينوا اكثر وما بيعوزوا كثير يكونوا بحراره واطيه. بس اكيد الفريزر فينا نعملهم بمكعبات بجاروره ثلج، نجلد الحامض. بيجلدوا اسرع وبيذوبوا اسرع. ايه بون، يعني لازم نتاقلم. المشكله انه هون عم نضلنا نتاقلم، ومش غلط يعني واحد يقدر يضل يلاقي طريقه ما يكب وما يهدر المأكولات. شغله ثانيه فينا نعملها نحن وقت اللي نروح على السوبر ماركت، عملنا ليست بالمأكولات. الشغله اللي لازم يمكن ننتبه لها اكثر من غيرها هي انه نعرف قديش، حكينا عن الخضره، بنعرف انه الخضره البشعه والفواكه البشعه ما بنطلع فيها، وبعتقد بياعين الخضره بيعرفوا هالشيء، وبيحطوا لنا دائما المأكولات الحلوه او الخضره والفواكه الحلوه قدامنا. بس هيدا شكلها بيشبه شكل لما ولد صغير يرسمها، يعني الجزره صح هيك صح البندوره هيك. هول الخضره والفواكه البشعه لازم نشتريهم، لانه هول اللي عم بيروحوا هدر. انا بلاقيهم بيشهوا اكثر لانه بحسهم طبيعيين اكثر. ايه. وهذا ما بيعني انه نسبه الفيتامينات فيهم اقل او طبعاً الالياف اقل، وعاده بيكونوا ارخص. يعني اللي بيبيعوا خضره وفواكه عاده بيحطوا احلى شيء بالوجه وبيغلوا اسعارهم يمكن، والخضره البشعه اوقات بيحطوها على جنب، وعاده ممكن انه يرخصوا لها سعرها. دونك بعتقد هيدي شغله منيحه فينا نعملها، انه الخضره البشعه اذا طازه بالعكس ما عندها مشكله. ما فيني ما اتذكر الدوله الفرنسيه لما عملت كامبين طويله عريضه عن الخضره البشعه، كانت كثير مهضومه، انه للناس تعرف انه لا هول يعني حتى السوبر ماركت ما بقى من تلقاء نفسه يشيلهم،
لانه هيدا جزء من الهدر. صح. دونك هيدي الهدر خاصه وقت اللي نحكي عن بنشوف قديش عند الخضرجيه في كب، في يمكن كمية خضرة عم تنهدر وفواكه، وفي ناس كمان ما ننسى انه ما عم فيها تقدر تشتري هالانواع من المأكولات. وهلا صرنا اكثر واكثر في فئات من المجتمع ما عم بيوصل لها احتياجاتها الغذائية خاصة بهالمأكولات هاي الخضرة والفواكه. يمكن بقية المنتوجات عم بينعطوا بسلة بمساعدات، بس الخضرة والفواكه لانه ما بتضاين صعب كثير انه نحطها بالسلة، مع انه هيدي من الارشادات اللي لازم دائما بنحكي عنها، بس لانه ما بتضاين. دونك هالاشخاص هول ما عم بيوصل لهم احتياجاتهم اليوميه بالفيتامينات. دونك هيدي نقطه بعتقد لازم نفكر فيها، ولازم كل الناس تتحرك لهالموضوع، لانه بعتقد واصلين لمرحله انه رح يصير في عندنا نقص بكثير من هالانواع من الفيتامينات ومن المعادن اللي الخضره والفواكه عاده هي بتامنها. دونك هيدي شغله فينا نعملها، انه نحاول نشتري الخضره البشعه اللي عاده ارخص. شغله ثانيه فينا نعملها هي انه ما بقتوا لعنهم البشعه حلوين. شغله كمان فينا نعملها هي وقت اللي نطلب اكل او نكون بالمطعم. بعرف يمكن مش كل الناس عم بتروح مثل قبل على المطاعم، بس بالاجمال الحصص عم بتكون كتير اكبر من الكميه اللي عاده شخص بيقدر ياكلها. هلا يمكن مع الحاله الاقتصاديه المطاعم عم بتصغر حصصها، بس بالاجمال نحاول حتى وقت اللي نكون بالمطعم يا نطلب كميه قليله. نحن بلبنان منا معودين على الكميه القليله، معودين انه اذا عزمنا حدا نحط كثير اكثر اكل من ما بنستهلك. الهدر عنا اكثر من غيرنا، ما هيك؟ لانه بنحب الطاوله الكريمه، لانه بنحب هلا لما بناكل لحمه بناكل بطرق غريبه، لما يعني كل شيء هلا يمكن ما بقى نقدر. بس هل نحن عم نرجع لنورمال او عم نرجع لتقشف؟ يعني انا ببعض المحلات بعتقد عم نرجع لنورمال، لانه كنا فوق النورمال، كنا فوق قدراتنا، او كنا فوق اي اعتبار بيئي صحي. صح، مش بخل الواحد يطلب على القد، لانه بالنهايه اللي عم بيبقوا عم بينكبوا. وبعتقد هلا صارت بترجع تدرج موضه الدوجي باج، يعني الاشياء الفضلات اللي بتطلع من ناخذها معنا. مش غلط، لانه بالنهايه يمكن نحن قدرنا ناكل هالوجبه هاي، غيرنا ما عم بيقدر. لازم نحس حالنا شوي غلط اذا في ناس جيراننا مش عم بيقدروا يشتروا كميه اكل كافيه. يعني لازم شوي نكون عندنا هالاحساس هيدا ونطلب اقل، لانه بالنهايه بنكون عم نساهم حتى اذا ما بنشوفها ماتيريالمون هالشغله، بنكون نحن بطريقه غير مباشره عم نساهم انه نامن يعني نخفف من هالهدر هيدا. والهدر ما ننسى كمان انه نحن وقت اللي نخفف هدر بالمأكولات اذا كنا مثلا بمطعم، نحن بنكون كمان عم نساعد انه هالمأكولات او هالطاقه اللي انعملت فيها هالمأكولات هاي ما عم بتروح هدر، والطاقه هي عم تدفعها الطبيعه. يعني نحن صحيح انا اختصاصيه تغذيه، لا يمكن بيقولوا ليش عم تحكي عن البيئه والطبيعه، بس هيدي شغله لازم نفكر فيها، لانه نحن عم نعيش ولازم اولادنا كمان يكون عندهم نأمن لهم نفس الامن الغذائي. لا انت ولا انا عندنا شغل، يعني كمان واحد بده يفكر انه تغذيه شو، اختصاصيه تغذيه شو اذا ما في طبيعه، اذا ما في طبيعه بتعطي، اذا ما في يعني صح. ونحن عم نشوف كريمه وصحيه صح، وعم نشوف التغيرات بالمناخ. هيدي بعتقد نتيجه يمكن نحن كيف عم نتصرف بهالطريقه هي. شغله كمان فينا نعملها اذا كان بقي مثلا فضلات ومضطرين نكبها. نحن بنعرف هلا في كثير اشخاص عم تزرع حد البيت، يمكن مسبكه صغيره، كامبو. فينا نخصص زباله خصوصي للخضره والفواكه اللي بدنا نكبها ونعمل فيها كومبوست. بعتقد انت بتعرف بهالموضوع هيدا. الكومبوست مهم أكيد. لانه بيساعد اذا نحن عم نزرع حد البيت، مثل بيساعد هالارض اللي نحن عم نزرع فيها تكون حالتها افضل. دونك هيدي وبعتقد هيدا موضوعنا بعد شوي مع مارك بيجوز نحكي عن هيدا الموضوع بشكل خاص. اوكي. والوقت اللي يكون عندنا فضلات، اذا بقي من طبخه او من شي يخنه فضلات، اذا عندنا فريزر فينا هالفضلات واليخنه نحن بنحط بصل وثوم ونحط كثير مطيبات، فينا نطحنهم ونحطهم بمكعبات بالفريزر ونستعملهم كمطيبات للطبخه الجايه، لانه بيكون فيها كميه يعني نكهه اكثر، بدل ما نستعمل اشياء نشتريها من السوق او من السوبر ماركت منا كثير طبيعيه. فينا نرجع ندور هالاطباق هاي، ما في مشكله صحيه، ما هيك اذا غليناهم. لا اذا ما نحن عم نرجع نطبخ وعم نرجع نغلي، فرزناهم وعم نرجع نغليهم. مزبوط. دونك عم نحكي هون عن البصل والثوم واليخاني، اوقات يخنه كوسه او اللي هي
بتنطحن، بتنغلى اذا عندنا وقت نرجع نغليها وبنفرزها وبنصير نستعملها كمكعبات تطيب الطبخه الجايه. هيك ما بنكون هدرنا. واذا باقي اكل فينا الدجاج اللي باقي نرجع ندخله باطباق ثانيه، بسلاد، يمكن عندنا بيضتين بعد باقي، ساندويشات. دونك ما لازم نكب، ما لازم نهدر الاكل. واذا باقي اكيد لازم نفكر انه بالنهايه الاشخاص اللي مش قادرين يستهلكوا هالمأكولات هاي نقدر يمكن نساهم بمساعدتهم، خاصه بالخضره والفواكه، لانه هي انا بعتقد اصعب شغله ممكن انه الشخص اللي عنده نقص او فقد بالامن الغذائي يقدر يوصل لهم. دونك انا بعتقد هيدي شغله كثير مهمه انه نفكر بغيرنا بالخضره والفواكه، لانه هي اصعب شغله فينا نأمنها بالنهايه وقت اللي يكون في حاله مثل الحاله اللي عم نقطع عنها، عم نقطع فيها. نعم. واكيد لازم نخفف من هدر المأكولات على كل الصعود طبعا. بالنهايه. علما انه نحن هلا بموسم الفواكه والخضره باكثريتها، يعني صح. اليوم لازم نتكل على شو زرعنا، ان كان على البلكون او ان كان بجل حد البيت او يعني الشركات الزراعيه بلبنان. ما بعرف قديش نحن حاضرين معلي شوي موسم من غير موسم ما بعد. ناتالي ثانك يو فيري ماتش. نكست نيتشر ومارك بيروتي.